ال15 دولة الأعلى تسجيلا لجرائم القتل. من المعروف لدينا أنه من المفترض أن يكون العالم الحديث أكثر أمانا، ولكنك ستصدم حقا عندما تكتشف أنه ليس أمانا كما كنت تتخيل. يعبر عن الجرائم في الدول بمعدل، هذا المعدل هو عدد جرائم القتل المسجلة سنويا لكل 100,000 نسمة من عدد السكان، ويمكن أن يعبر عن هذا المعدل بمعادلة مفادها قسمة إجمالي عدد الجرائم على عدد السكان وضرب الناتج في 100,000. في المركز ال15 دولة غواتيمالا بمعدل جريمة يصل إلى 27 جريمة قتل لكل 100,000 نسمة من سكانها. يبلغ عدد سكان غواتيمالا 16 ملايين نسمة، وهي أكثر دول أمريكا الوسطى سكانا، ويصل معدل القتل فيها إلى ما يقارب 100 جريمة قتل في الشهر، ولقد صنفت كواحدة من أعلى 5 دول بمعدلات قتل مرتفعة في تسعينيات القرن الماضي. في المركز ال14 دولة إنغوليا بمعدل جريمة يصل إلى 27 جريمة قتل لكل 100,000 نسمة من سكانها. إنغوليا هي إقليم تابع للمملكة المتحدة في البحر الكاريبي، طولها 26 كيلومترا وعرضها 5 كيلومترات، وتتكون من عدد من الجزر. تعتبر إنغوليا شاطئا كاريبيا شهيرا، وتفخر بالكثير من السياحة الفاخرة، لكن لا يزال معدل القتل أعلى من المتوسط. ومما زاد الطين بلة تضرر بنيتهم التحتية بشدة جراء إعصار إيرما في عام 2017. في المركز ال13 دولة جزر الباهاما بمعدل جريمة يصل إلى 28 جريمة لكل 100,000 نسمة من سكانها. تعتبر الباهاما مستعمرة سابقة للتاج البريطاني، وتتكون من 700 جزيرة في المحيط الأطلسي، وبالرغم من كونها دولة غنية باقتصادها القائم على السياحة، فإنها تواجه معدلات قتل لا يستهان بها. ففي عام 2012 تم قتل 120 شخصا في البلاد. في المركز ال12 دولة البرازيل بمعدل جريمة يصل إلى 29 جريمة قتل لكل 100,000 نسمة من سكانها. يبلغ عدد سكان البرازيل أكثر من 200 مليون نسمة، وهي واحدة من أكبر الدول وأكثرها اكتظاظا بالسكان. مع هذا العدد الهائل من السكان تجد معدلات قتل مرتفعة جدا، ويعتقد أن تجارة المخدرات وإدمان الكحول وراء معدلات القتل المرتفعة تلك. في المركز ال11 دولة ترينداد وتوباغو بمعدل جريمة يصل إلى 30 جريمة قتل لكل 100,000 نسمة من سكانها. على الرغم من أن ترينداد هي ثالث أعلى دولة في معدل دخل الفرد في الأمريكيتان، ومعترف بقوة اقتصادها، إلا أنها تم إدراجها ضمن أعلى معدلات قتل في العالم. في المركز العاشر دولة جنوب إفريقيا بمعدل جريمة يصل إلى 33 جريمة قتل لكل 100,000 نسمة من سكانها. على الرغم من أنها تمثل موطنا ل54 مليون شخصا، فالإحصائيات التي نشرتها الشرطة المحلية توضح أنه يتم قتل 50 شخصا يوميا، ولحسن الحظ فإن هذا العدد يتناقص ولكن ببطء شديد. في المركز التاسع دولة سانت كيتس ونيفيس بمعدل جريمة يصل إلى 34 جريمة قتل لكل 100,000 نسمة من سكانها. تعتبر أصغر دولة ذات سيادة في الأمريكيتان، وعدد سكانها يبلغ 50,000 شخصا فقط، إلا أنها مصنفة كواحدة من أعلى 10 دول في تسجيل جرائم القتل. في المركز الثامن دولة سانت فينيس والجارديان بمعدل جريمة يصل إلى 36 جريمة قتل لكل 100,000 نسمة من سكانها.
تحتل سانت فينيس مساحة إجمالية تبلغ حوالي 150 ميلا مربعا، وهي دولة كاريبية صغيرة. وتشير إحصائيات الإنتربول إلى أن هناك جرائم اغتصاب وسرقة بجانب جرائم القتل. في المركز السابع دولة بليزي بمعدل جريمة يصل إلى 37 جريمة قتل لكل 100,000 نسمة من سكانها. عدد سكانها حوالي 340,000 نسمة، وهي الدولة الأقل كثافة سكانية من بين دول أمريكا الوسطى. وبالرغم من جمالها الطبيعي المذهل والحياة البرية الرائعة، إلا أنها ليست مكانا مناسبا للعيش بها. في المركز السادس دولة لوسوتو بمعدل جريمة يصل إلى 41 جريمة قتل لكل 100,000 نسمة من سكانها. لوسوتو هي بلد إفريقي صغير يقع في جنوب إفريقيا بأكمله. نصف سكانها تحت خط الفقر، ويعد الفقر هو المسؤول جزئيا عن الجرائم في البلاد. في المركز الخامس دولة جامايكا بمعدل جريمة يصل إلى 47 جريمة قتل لكل 100,000 نسمة من سكانها. تشغل جامايكا مساحة قدرها 11,000 كيلومترا. وتوضح إحصائيات مكتب الأمم المتحدة المعني بالمخدرات والجريمة أن جرائم القتل تكثر في المدن الكبرى مثل العاصمة كينغستون. في المركز الرابع جزر العذراء بمعدل جريمة يصل إلى 49 جريمة قتل لكل 100,000 نسمة من سكانها. على الرغم من كونها منطقة أمريكية وبقعة ساخنة للسياحة والرحلات البحرية، فإنها تحتل المرتبة الأولى بين أكثر الجزر عنفا في منطقة البحر الكاريبي، ويبلغ عدد سكانها 100,000 نسمة. في المركز الثالث دولة فنزويلا بمعدل جريمة يصل إلى 56 جريمة قتل لكل 100,000 نسمة من سكانها. تقع على الساحل الشمالي لأمريكا الجنوبية، وعرفت فنزويلا كواحدة من أكبر الدول المصدرة للنفط في العالم، وتتميز كذلك بانتشار معدلات القتل والجريمة بها. فطبقا لآخر استبيان فإن 19% من السكان لا يشعرون بالأمن أثناء سيرهم في الشوارع. في المركز الثاني دولة هندوراس بمعدل جريمة يصل إلى 56 جريمة قتل لكل 100,000 نسمة من سكانها، وفقا لمكتب الأمم المتحدة المعني بالمخدرات والجريمة. فإن هندوراس والتي يقتلها 8 ملايين شخص يكثر فيها جرائم القتل والتي تستهدف السياح. في المركز الأول دولة السلفادور بمعدل جريمة يصل إلى 82 جريمة قتل لكل 100,000 نسمة من سكانها. تأثرت السلفادور بالحرب الأهلية الطويلة التي استمرت ما يفوق 20 عاما، وهي موطن ل6 ملايين شخص، ومعظم الجرائم تقع بسبب الأحداث الداخلية. ففي عام 2004 كان حوالي 60% من جرائم القتل بسبب عصابات محلية تتنافس على السلطة.